الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره. هذه السورة سورة عبس فيها عتاب من الله تبارك وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم. قد كان نبينا صلوات الله وسلامه عليه حريصا كل الحرص على هداية الناس، وكان يتمنى لو يؤمن به كبراء الناس وأشرافهم ليكون هذا يعني عزة للإسلام ودرعا له ودرءا له. ومعلوم أن الذي يعني سبق إلى الإيمان بالنبي صلوات الله وسلامه عليه كثير من المستضعفين قبل أشراف الناس وقبل يعني كبرائهم، وهذا هو حال عامة الرسل، كل الرسل، أنه هم يعني أسبق الناس إيمانا إنما هم ضعفاء الناس وسقطهم، كما في حديث هرقل لما سأل أبي سفيان: أشراف الناس يتبعونه أم ضعفاؤهم؟ قال: بل ضعفاؤهم. فقال هرقل: هؤلاء هم أتباع الرسل، يعني هم أتباع الرسل، وهذا على الحقيقة. فكل يعني أتباع الرسل إنما كانوا من الضعفاء، وأما الكبراء فإنه دائما الملأ من القوم هم الذين يكذبون بما عندهم من الغنى ومن الثراء ومن المكان ومن كذا، فإن هذا يطغيهم ويبعدهم عن قبول الحق. كان الرسول صلى الله عليه وسلم يوما يخاطب، قيل أنه كان يخاطب أبي بن خلف أو أمية بن خلف، وكأن النبي طمع يعني في إيمانه لما خاطب النبي بشيء من اللين. وكان في هذه الأثناء والنبي يخاطبه ويدعوه إلى الإسلام ويقرأ عليه القرآن ويقول له: هل ترى فيما يعني جئت به من بأس؟ في هذا الوقت جاء عبد الله بن أم مكتوم الأعمى رضي الله تعالى عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وبدأ يسأله عن بعض هذا ويقول له: أرشدني يا رسول الله في هذا الوقت. فالنبي كأنه أعرض عنه صلوات الله وسلامه عليه، يعني انصرف إلى هذا الغني من أغنياء قريش يدعوه ويلح عليه، فعاتب الله تبارك وتعالى رسوله في هذا، ونزل قوله جل وعلا: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. العبوس تقطيب الوجه، والتولي تولي بالجسم، يعني أنه تولى عنه وابتعد عن الأعمى إلى هذا الغني. أن جاءه الأعمى، أن جاءه الأعمى عبد الله بن أم مكتوم، يعني جماع المفسرين الذين يعني ذكروا أن سبب نزول هذه الآية هي عبد الله بن أم مكتوم رضي الله تعالى عنه. قال جل وعلا: وما يدريك لعله يزكى. وما يدريك لعله أي هذا الأعمى عبد الله بن مكتوم رضي الله تعالى يزكى، أي بتعليم النبي ودعوته، والنبي مزكي صلوات الله وسلامه عليه، لأن الله أنزل له هذا الدين ليزكي الأمين. هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وهذا هدف الدين.
هذا هدف الرسالة، أن الله تبارك وتعالى أرسل رسوله أولا للبلاغ، ليبلغ الجميع، إن عليك إلا البلاغ. ثم في العباد المؤمنين أن يزكيهم بأنه يعلمهم، يؤدبهم، يزكيهم، يرشدهم، يعني فتعليمهم العبادة، نهيهم عن المعصية، أمرهم بالطاعة، تنشيط من كسل منهم، إرجاع من غلا منهم إلى الحق. فهذا إقامتهم على يعني طريق الدين، هدايتهم وإرشادهم إليه، تربيتهم، كل معاني التربية بكل ما تحمل التربية على الخير وعلى البر وعلى الإحسان، وهذه التزكية. والنبي صلى الله عليه وسلم هو النبي المعلم المربي صلوات الله وسلامه عليه. وما يدريك لعله يزكى، وهذه مهمة النبي صلى الله عليه وسلم في تزكية أهل الإيمان. فإذا يحصل يعني هدف وغاية إرسال الرسول من تزكية عباد الله تبارك وتعالى المؤمنين بتعليمهم وتربيتهم وتوجيههم وإرشادهم، فهذا هو المتزكي. وأما الذي ابتعد عن الهدى والحق فإن مهمة الرسول فيه البلاغ، بس أن يبلغه وليس عليه منه شيء. فلو أعرض وكفر وعاند فليس على النبي صلى الله عليه وسلم من مسؤولية نحوه. قال جل وعلا: وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى، أو يتذكر بما تعلمه بما تقرأ عليه فتنفعه الذكرى، لأنه مؤمن جاء إلى الإيمان، جاء يسعى إلى الرسول ويتعلم منه، فتنفعه الذكرى لأن الذكرى نافع. أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى، أما من استغنى عن الدين وعن الرب وعن الحق فأنت له تصدى. والتصدي بمعنى أنه يعني التزامه والإلحاح عليه والإمساك به، و يعني محاولة يعني هدايته وإرشاده بكل سبيل. أما من استغنى فأنت له تصدى، قال جل وعلا: وما عليك ألا يزكى. وما عليك، ما يضرك ألا يزكى إذا لم يتزكى هذا ولم يؤمن ولم يدخل في الدين، لا يضرك شيء، يعني أنه لا يضرك منه شيء، لأن الله تبارك وتعالى غير سائلك فقط على اليد، يعني إنما سؤال الله تبارك وتعالى رسوله، والأمر الذي كلفه البلاغ، إن عليك إلا البلاغ. فكأن الله تبارك وتعالى يقول له: إلحاحك وتصديك لهذا المعرض عن الذكرى وتصديك له، هذا لست مطالبا به، وإنما النبي صلى الله عليه وسلم مطالب فقط بأن يصبر نفسه مع أهل الدين وأهل الحق الذين جاءوا وحبوا هذا، كما قال الله تبارك وتعالى لرسوله: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقال له: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. هذه نزلت أولا، ثم نزل بعدها: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. وكل هذه آيات مكية نزلت في مكة، دعا الله تبارك وتعالى رسوله فيها إلى أن يعني يجعل وقته وجهده وعمله مع هؤلاء الذين آمنوا به. وأما الذين أعرضوا عن هذا واستغنوا عن هذا وتصدوا فإنه يعني يخليهم ويتركهم ما دام أنه قد بلغهم رسالة الله تبارك وتعالى. وأما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى، وهو عبد الله بن أم مكتوم رضي الله تعالى عنه ومن على مثله. وأما من جاءك يسعى يعني يسير السير الحثيث إليك، وهو يخشى يخاف الله تبارك وتعالى، فجاءك طالبا ما عند الله تبارك وتعالى، راغبا في الهدى، مريدا للحق، يسعى لذلك، هو بنفسه ساعي، يعني هذا جاء ساعي، يعني ليس النبي هنا ساعي وإنما هو سعى إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وهو يخشى يخاف الله تبارك وتعالى، فأنت عنه تلهى عنه ولو بدعوة هذا. قال جل وعلا: كلا
كذا لا تفعل. إنها تذكرة، إنها هذه الرسالة المنزلة من الله تبارك وتعالى الرسول صلى الله عليه وسلم تذكرة، يعني أمر يذكر العالم، يذكرهم بربهم بطريقهم إليه، وهذه التذكرة فقط يعني يراد بها البلاغ. فمن شاء ذكره، فمن شاء ذكره، من شاء أن يتذكر بهذه التذكرة فهذا الطريق مفتوح له وليقبل على الله تبارك وتعالى. ومعنى هذا من لم يشأ وأعرض فليتخذ طريقه، لكنه يعني طريقه إلى النار. فمن شاء ذكره، ذكر هذه تلقى تذكرة الله تبارك وتعالى. ثم أخبر الله تبارك وتعالى بعلو وقيمة هذه التذكرة المنزلة من عنده سبحانه وتعالى. قال في صحف مكرمة، يعني القرآن هذا المكتوب مكتوب في السماء في صحف مكرمة نفيسة عظيمة مرفوعة عند الله تبارك وتعالى في السماء، مرفوعة عن أن يمسها النجس من الشياطين ومن غيرهم، فهي مرفوعة في السماء السابعة، مطهرة من كل يعني دنس وإثم أن يدخل فيها ما ليس منها أو أن ينالها يعني نجس أو كذاب، مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة الملائكة. سموا سفرة، قيل في معنى سفرة يعني أنهم بيض الوجوه، وهذا المعنى الصحيح كما جاء بوصف الملائكة ببياض وجوههم، ويعني في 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 مواضع كثيرة كقول النبي صلوات الله وسلامه عليه: إذا كان العبد المؤمن في إقبال من الآخرة وإدبار من الدنيا أتاه ملائكة بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس، ومعهم حنوط من الجنة وكفن من الجنة. وقال جل وعلا: وجوه يومئذ مسفرة، مسفرة أي أنها مبيضة، وجوه أهل الإيمان، بأيدي سفرة، يعني أن هؤلاء الملائكة يعني أنهم سفرة، يعني أنهم بيض الوجوه. وقال النبي كذلك صلى الله عليه وسلم في وصفه للملائكة: الماهر بالقرآن مع الكرام السفرة البررة يوم القيامة. وقيل في معنى سفرة أنهم سفراء، يعني أن الملائكة سفراء بين الله تبارك وتعالى وبين الرسل بما يحملونه من هذه الرسالة إلى يعني الرسل، بأيدي سفرة كرام بررة. كرم نفاسة معدن، يعني معدنهم، فإن الله تبارك وتعالى خلقهم من نور ونفاسة أخلاق ونفاسة صفات، فهم على أتم صفات من حيث الإيمان بالله تبارك وتعالى وتقواه ومحبة الخير والبر والإحسان، كل صفات الخير مجتمعة فيهم، في ملائكة الرب تبارك وتعالى الذين لا يعني أنهم في طاعة الله تبارك وتعالى أبدا، يسبحون الليل والنهار لا يفترون، وأنهم محبون للخير يريدون له فاعلون له، بأيدي سفرة كرام بررة من البر والبر الخير، يعني كل صفات الخير مجتمعة فيهم. فإذا هذه الرسالة المعظمة المكرمة التي صحفها في السماء وصحفها يقرأها الملائكة الذين هذا حالهم، فهذه يعني يصلف عنها، يخرج الإنسان عن هذه، لا يريدها، يبتعد عن هذه، يولي ظهره إليها. فيا إجرام، يا له من مجرم هذا الذي يعني نأى بنفسه عن قبول رسالة الرب تبارك وتعالى الذي هذه صفته نازلة منه، ثم هي هذه الآيات مكرمة في السماء في صحف مكرمة بأيدي سفرة كرام بررة، نزلت إلى الرسل على هذا النحو لتقرأ على الناس ولترشدهم إلى طريق الحق والخير، وفيها هذا الهدى والنور. بعد ذلك يعرض عنها. قال جل وعلا بعد ذلك: قتل الإنسان ما أكفره. قتل الإنسان، هذا حكم من الله تبارك وتعالى، دعوة على الإنسان، هذا الإنسان الكافر، ما أكفره، ما أشد كفره.
تعجب من كفر الإنسان الذي يعني تأتيه رسالة الله تبارك وتعالى ثم يجحدها ويبتعدها. ومنها هذا الذي تصدى له النبي صلى الله عليه وسلم، يتصدى له ويدعوه يقول له يا أبو فلان يا فلان هذه ديت انظر ديت اسمعه القرآن، ويدعو إلى الله تبارك وتعالى وهو معرض شامخ بأنفه مبتعد عن ربه سبحانه وتعالى، والنبي يدعوه إلى ربه ويدعوه إلى ماذا؟ إلى يعني الفوز، إلى السعادة الكبرى. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلق هذا المتكبر المتعجرف المبتعد عن طريق الحق؟ من أي شيء خلقه؟ سؤال له ليتعظ ويعتبر. ثم قال جل وعلا من نطفة خلقه فقدره. فأولا أن الإنسان مخلوق من نطفة، وكونه مخلوق من نطفة ليس شيئا ثمينا وشيئا عظيما، وإنما هذا شيء قذر مثل. ثم من هذه النطفة خلق الله تبارك وتعالى هذا الإنسان خلق آخر. هذا دليل عظمة الرب تبارك وتعالى وقدرته، أن خلق من هذا الشيء المهين، من هذا الماء المهين، خلق منه هذا الإنسان المكين صاحب القدرات العظيمة، العقل، السمع، البصر، الكذا، الذي يستطيع ديت. أنشأه الله تبارك وتعالى خلق آخر تماما. وين النقلة الهائلة من النطفة إلى الإنسان؟ فما يتعظ؟ هل هذا الإنسان الذي كان هذه بدايته على هذا النحو ثم خلقه الله على هذا النحو بعد ذلك يشمخ بأنفه ويبتعد عن ربه سبحانه وتعالى؟ ما يتعظ من أن هذه النقلة العظيمة هذه وهذا الخلق العظيم هو خلق الله تبارك وتعالى له؟ من نطفة خلقه فقدره يعني أنه درجات من يعني قدر إلى قدر، من نطفة إلى علقة إلى مضغة إلى عظام، كسر الله العظام، أنشأه خلقا آخر، أخرجه طفل، ثم سار في هذه طور بعد طور حتى أصبح هذا الرجل العظيم السمين الذي بعد ذلك يعني ينأى بنفسه عن طريق ربه سبحانه وتعالى. من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره. قيل في معنى ثم السبيل يسره السبيل الخروج من هذه يعني الأقدار التي والمقادير التي كان فيها في بطن أمه، يسره الله تبارك وتعالى السبيل للخروج. وهذا أيضا امتياز. ينظر الإنسان في يعني في الأجنة يجد الجنين هذا في بطن أمه كانت يعني رأسه إلى أعلى وجسمه إلى أسفل، وكان يتغذى بحبله السري ويسبح في بطن أمه في رحمها. ثم لما يحين يعني وقت الخروج إذا به ينقلب ويضع رأسه في الخلف، ثم بعد ذلك يأخذ سبيله للخروج. ما الذي هو الجنين في بطن أمه لا يرى شيء، في ظلمة دامسة ما يرى شيء، لكنه يعني الله تبارك وتعالى يسر لها. ثم السبيل يسره إلى الخروج من بطن أمه. وقيل ثم السبيل يسره في الدنيا، فإن كل إنسان ميسر لما خلق له، كما قال جل وعلا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. فكل ميسر لما خلق له. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. فكل ميسر لما خلق له. ثم السبيل يعني في هذه الحياة يسره، ثم أماته فأقبره. أماته حكم عليه بالموت، وأقبره جعله ذا قبر يقبر فيه. وهذا يعني حكم كوني قدري من حكم الله تبارك وتعالى يسير على الإنسان. ثم أماته فأقبره ولا بد. ثم إذا شاء أنشره، ثم إذا شاء وقت ما شاء الله تبارك وتعالى أنشره يعني خلقه خلقا آخر. النشور هو يعني الحياة. وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما. ننشرها يعني يخلقها الله تبارك وتعالى من جديد ثم يكسوها لحما. هذا مقالة الله تبارك وتعالى للعزير الذي جعله الله تبارك وتعالى آية. فالنشور هو البعث. ثم إذا شاء أنشره يعني بعثه من قبره إنسانا بخلق نفس الخلق الذي كان فيه، كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ثم إذا شاء أنشره. فكيف يكفر الإنسان بربه الذي هذا ربه الذي هذا صنيعه به؟
هذا صنعة الرب تبارك وتعالى بهذا الإنسان، كيف يكفر بعد ذلك وهو يعلم أنه من أي شيء خلقه من هذه النطفة، وأنه قدره بهذه المقادير، وأنه يسر له السبيل إلى الخروج، ويسر له سبيله يعني في هذه الحياة على هذا النحو، ثم حكم عليه بالموت ولا بد. وين تروح إذن؟ أين يا أيها الإنسان تذهب من ربك؟ هذا ربك، فكيف تكفر به؟ فقول الله قتل الإنسان يعني دعا عليه بالقتل، ما أكفره، ما أشد كفره، وهو يعلم أنه يعني قد كان في هذه السلسلة وفي هذا الطريق الذي هذا نهايته. ثم إذا شاء أنشره. ثم قال جل وعلا كلا لما يقض ما أمره. كلا زجر عن الكفر بعد، ثم بيان أن هذا الإنسان لما يقض ما أمره. الإنسان بهذه النعم الجليلة عليه من الله تبارك وتعالى أن خلقه من العدم وسواه. هذه نعمة والوجود والرزق لا كفاية لها، لا يستطيع أحد أن يكافئ ربه سبحانه وتعالى وأن يقوم بحق شكر هذه النعمة كما ينبغي لله تبارك وتعالى، وأن يتقي الله. يعني حق الله تبارك وتعالى على هذا العبد المخلوق على هذا النحو حقه عظيم جدا، أن يعني يذكر فلا ينسى، وأن يشكر فلا يكفر، وأن يطاع فلا يعصى، وأن يتقى حق التقوى. ما أحد يقدر، لا يستطيع أحد أن يقوم بما يجب عليه نحو الرب تبارك وتعالى. كلا، يقول الله عز جل وعلا لما يقضي ما أمره. لما يقضي الإنسان ما أمره الله تبارك وتعالى به. قال بعض السلف أنه لا يقوم إنسان بما هو متوجب عليه نحو ربه وخالقه ومولاه سبحانه وتعالى، فإن نعمة الله تبارك وتعالى الإنسان وخلقه على هذا النحو إنعامه لا يمكن للإنسان أن يقوم بها كما ينبغي لله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا فلينظر الإنسان إلى طعامه. هذا كذلك من عناية الرب سبحانه وتعالى بالإنسان. فلينظر الإنسان إلى طعامه يعني، وطعامه هو الذي به حياته وتفكه. هذا طعامك اللي هو اللازم لك، انظر إليه، هل لك يد يعني في صناعته. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا. انظر رحلة يعني الرحلة الطويلة التي تأخذها أي شيء تأكله عند الوصول إلى فمك. انظر الرحلة من البداية، رحلة ثمرة تصل إلى فمك، رحلة يعني قرص من الخبز يأتيك، رحلة كوب من الماء حتى يصل إلى فمك. ما رحلته الطويلة، ما العناية الربانية والأسباب الكونية التي خلقها الله تبارك وتعالى حتى يتحول هذا الشيء بداية إلى نهاية. قال جل وعلا فلينظر الإنسان إلى طعامه. ثم قال جل وعلا أنا صببنا الماء صب من السماء، ماء المطر، وصب الماء من السماء عملية طويلة، سنة كونية عظيمة. أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شق بالنبات. وكون الأرض تنشق ويشقها النبتة آية من آيات الله تبارك وتعالى. فإن النبتة أحيانا تكون حبة مثل حبة الخردل، وعندما يخرج منها الساق مع الأوراق إلى أعلى أحيانا تكون تحت طبقة كثيفة من التربة 10 سنتي 15 سنتي، ويخرج منها جذر بعد ذلك إلى أسفل. هذا النبتة هذه وهي هذه الضعيفة تضرب الأرض وتشقها إلى أعلى. أي قوة هذه التي تجعل هذه النبتة تضرب الأرض على هذا النحو، وأحيانا بعضها يكون تحت قدمين من التربة، ومع ذلك تشق الأرض وتخرج. فالله تبارك وتعالى يقول أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا. انظر النبات الذي يخرج، الحب كالقمح والأرز
والعدس والفول ونحو ذلك من هذه الحبوب، يعني التي هي طعام الإنسان. أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا. والعنب وهو من أشرف، بدأ الله تبارك وتعالى بالحب الذي هو يعني لعله يعني قوت الناس وعامة يعني غذائهم، ثم العنب الذي هو أشرف أنواع الفاكهة. وقضبا، قيل القطب هو ما يكون يعني من الحشائش وغيرها كالجت لطعام الحيوان. وزيتونا ونخلا، زيتون معروف وفيه هذا شجرة تنبت من طول سنة تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. ونخلة وفيها ما فيها من التمور التي هي من أشرف كذلك أنواع الفاكهة، فاكهة مع الفاكهة ودواء من الأدوية وغذاء في الأغذية وقوت في الأقوات، يدخر ويقتات به ويعاش عليه. وحدائق غلبة، حدائق بساتين غلبة كثيرة ملتفة أغصانها. وفاكهة وأب، فواكه من التين والبرتقال ومن أنواع عظيمة غلبة كثيرة. وفاكهة وأبا، الأب قيل الأب كل ما ينبت يعني على وجه الأرض مما تأكلها الأنعام. قال جل وعلا متاعا لكم ولأنعامكم، يعني كل هذا الذي خلقه الله تبارك وتعالى إنما هو متاعا لكم أيها العباد تتمتعون به، غذاء ودواء وفواكه وشراب، كل تتمتعون به بأنواع المتاع. ولأنعامكم كذلك طعام للأنعام، والأنعام تعيشون عليها كذلك، فهي أنعامكم التي تستفيدون بها هذه الفوائد العظيمة من طعامكم وشرابكم بألبانها وركوبكم عليها وما فيها من المنافع الأخرى من الأصواف والأشعار والأوبار. متاعا لكم ولأنعامكم. ثم قال جل وعلا فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. إلى آخر هذه السورة إن شاء الله. نعود إلى هذه الآيات إن شاء الله في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.